أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. حلقتنا لهذا اليوم من برنامجنا قضية وشخصية سوف تتحدث عن الثقافة. تعد الثقافات هي البوصلة التي توجه الفرد والمجتمع، ولا شك بأن اليمن تتنوع بالثقافات المختلفة. سيكون لنا حديث شيق وممتع عن الثقافة اليمنية مع مدير مكتب الثقافة بأمانة العاصمة ومستشار الشؤون الثقافية بأمانة العاصمة الكاتبة الأستاذة نجاة بحكيم. أهلا وسهلا فيك أستاذة. أهلا وسهلا فيكم، نورتونا. في البداية أستاذة نجاة، كلمينا عن الثقافة اليمنية. طبعا مما لا شك فيه أنه القاصي والداني بيعلم باليمن ومكانتها منذ قديم العصور، والثقافة اليمنية هي أساس الثقافة بالنسبة للدول العربية بشكل عام، يعني تعتبر منبع الثقافة للوطن العربي كله طالعة من اليمن، سواء في الموروث الشعبي، يعني مثلا في مجال الحرف، في مجال الآثار، البنيان، يعني التراث المادي الملموس، أو في مجال التراث اللامادي اللي هي الأهازيج، الحزاوي، الأغنية اليمنية، الموروث الشعبي المتوارث أو المتناقل، يعني عبر عصور وأجيال إلى أن وصل إلى عهدنا الحديث أو الحاضر، وما زال الموروث القديم هو الطابع أو المرجع الأساسي لليمن. وكما تعلمون أن غالبية الدول اللي مستحدثة حاليا جميعهم أخذوا أو استغوا ثقافاتهم من الثقافة اليمنية. صحيح، احنا دائما بنقول أن الثقافة هي مرآة الشعوب، يعني أنا إذا حابب أعرف الشعب هذا لازم أننا أطلع على ثقافاته، فأنا أستطيع أن أنا أتعرف على الشعوب الأخرى من حيث الثقافات، لأن الثقافات دائما بتبين شخصية هذه الشعوب. زي ما تكلمتي إن إحنا تراثنا زاخر بهذه الثقافات. أستاذة نجاة، خلينا نتكلم عن دور الثقافة في صناعة السلام. طبعا احنا اذا جينا نتكلم عن دور الثقافه كجانب رسمي او كجانب حكومي، فبصفتي مديره عام مكتب الثقافه، مكتب وزاره الثقافه بامانه العاصمه، وايضا مستشار امين العاصمه في الشؤون الثقافيه، فاحنا من اولويات مهامنا هي الاهتمام بالتنمية الثقافية على الساحة اليمنية ومواكبة الأحداث ومواكبة كل جديد. فإحنا يعني الموروث الشعبي أو المخزون الماضي الموجود هو يعتبر مرجعية بنستقي منها ونواكب يعني أحداثنا اللي هي حاصلة في الوقت الحالي. إحنا طبعا برامج الثقافة متعددة جدا، منها ندوات، بنقيم ندوات أسبوعية في نادي القصة عندنا، بنستهدف أو نستضيف جميع الكتاب للقصة والرواية ومحبي الأدب، حتى وإن لم يكن كاتب إلا أنه محب للأدب بيطلع. فعندنا عصر كل أربعاء لدينا مقر خاص بنادي القصة، لكن بصفتنا كجانب رسمي أو حكومي بنكون حاضرين معهم كل أربعاء تشجيعا وتأييدا أو تآزرا ما بين الجانب الحكومي والشبكة، يعني منظمات المجتمع المدني بشكل عام. كذلك أيضا يوجد على الساحة منارات بتهتم أيضا بالجانب يعني الثقافي بشكل كبير جدا، ومنظمات متعددة كثيرة جدا، لن أستطيع حصر بعضها وترك البعض الآخر، فنقول أنها منظمات عديدة. هذه جميعها احنا دورنا كمكتب ثقافة إن احنا يعني ولو حضورنا يعني بالمشاركة، بصرف النظر عن دعم هذه الجهات أو لا، لأنه بينقصنا إن احنا نقدم لهم الدعم يعني الكافي لتقديم أنشطتهم، لكن الحضور المعنوي يعتبر دعم معنوي لهذه الجهات. فأنا أحس إنه من أولويات مكتب الثقافة إنه ينشط الحركة الثقافية لمنظمات المجتمع المدني اللي تهتم بالجانب الثقافي. كذلك أيضا عملنا في السابق على مسابقات في الأغنية، مسابقات في إقامة مسرحية. على سبيل المثال في 2012 كان عندنا مسابقة تم توزيع يعني أنشطتها أقامتها طبعا أمانة العاصمة على أساس النظافة.
حابين فلاشات، حابين أغنية، حابين قصة تتحدث عن النظافة، وهذا بيعمل نوع يعني كان فيها جوائز قيمة، يعني مبالغ معقولة يعني مثلا نسبية أي لتشجيع الحركة أو النهضة الثقافية في مجال الاهتمام المجتمعي بالنظافة. أيضا يعني بنقيم أمسيات شعرية. أي بيكون في معنا يعني ثقافات، بنحاول إن احنا نلم بكافة الجوانب الثقافية وتنشيطها في المجتمع. جميل. حتى أنت تكلمتي إنه تحاولوا بقدر المستطاع إنكم تعالجوا بعض من الظواهر الموجودة من خلال الفلاشات وهذه الأشياء اللي تكلمتي عليها. خلينا نتكلم أو نرجع إلى الشباب. طبعا إحنا الآن أصبحنا في زمن تطور التكنولوجي، زادت وسائل التواصل الاجتماعي، أصبح الكثير من شبابنا مرتبط أكثر بهذه الوسائل. فهل أنت بتشوفي إنه في صلة أو ما مدى ارتباط شبابنا الآن بالثقافة اليمنية، بالتراث اليمني وبالحضارة اليمنية؟ هل بتشوفي إنه وسائل التواصل الاجتماعي أو حتى وسائل الإعلام ساهمت في إنه يكون في ارتباط وثيق بين الشباب وبين الثقافات والتراث اليمني، أو إنه ما خدمت هذا الشيء؟ طبعا احنا في عصر العولمة، وإن العالم بكله أصبح قرية صغيرة. يعني أنا ممكن بضغطة الزر أتعرف على أعماق أي شيء أنا حابة مثلا إني أحصل عليه. إحنا لا، أنا مؤيدة الجانب الأول إنه العولمة أو التطور التكنولوجي، القنوات اللي ظهرت في الساحة في الوقت الأخير بالذات قنوات اليوتيوب أو حتى البرامج الخاصة مثلا مواقع إلكترونية لشخصيات أدبية خدمت اليمن بشكل كبير، لأنها بدأ يكون في نوع من التنافس ما بين يعني الشباب في مثلا عوالم مختلفة وما بين الشباب اليمني. الشباب اليمني أنا حسيت إنه مدرك لوطنه ومحب لوطنه، حابب إنه يقول للعالم كله أنا يمني وأنا فخور إني أنا في اليمن. وهذه برامجنا على سبيل المثال يمن انفورميشن اللي انتم حاضرين انتم الان مثلا من خلال البرامج اللي بتعملوها، هذا وجه مشرف او وجه مشرق لليمن الحبيب لبلدنا. صحيح. ممكن اي احد في العالم اجمع يدخل الموقع حقكم يشوف برامجكم يقول والله ان اليمن فيها شباب يعني قادرين على النهوض ببلدهم، قادرين على أنهم يعكسوا ثقافتهم، يعملوا تطوير وحداثة. لكن إذا نظرنا إلى الجانب السلبي بنلاحظ أنه في بعض الشباب المهزوزة نوعا ما انتمائهم لوطنهم أو هويتهم اليمنية أو الإيمانية بيتأثروا بهذا الجانب، فبتلاقيه بيبدأ أنه هو يستقي ثقافتهم أو يعني مداركه العقلية والثقافية من الغير. فإحنا بنشجع شبابنا اليمني على أنه هو اللي يستقطب يعني مثل هؤلاء يعني اللي حابين أنهم يفتخروا بوطنهم ويعتزوا بوطنهم. فشكرا لكل شاب أو شابة بيشتغل على التنمية الثقافية اليمنية من خلال المواقع الإلكترونية. زي ما تكلمت حتى في شباب الشباب اليمني المغترب واللي هو موجود خارج الوطن بيحاول بقدر المستطاع أنه يعمل صورة إيجابية للثقافة اليمنية. فبنشوف كثير من الشباب محتفظين بتراثهم، حتى وهم في بلدان غربية حتى بنشوفهم إنهم حتى الزي بيلبسوا الأشياء الثقافية، أو زي ما تكلمنا حتى الأغنية الرقصات المختلفة حد بيعملوا على إنهم يعملوا صورة إيجابية لهذه الثقافات. خلينا ننتقل الآن أستاذة نجاة بحكيم إلى المرأة اليمنية، وكيف ساهمت المرأة اليمنية في تنمية الثقافة؟ طبعا يعني المثل اللي يقول ان المرأة نصف المجتمع، انا اقول لا، المرأة هي المجتمع كامل. المرأة هي اللي بتنجب، وهي اللي الطفل من اثناء وهو في مازال في بطن امه بيستقي ثقافته سلوكه يعني تصرفاته من الام. بتبدا الام هي بتغرس فيه القيم، بتغرس فيه يعني الثقافة اللي هي عايشاها او هي مقتنعة فيها. إذا كبر الطفل بعد كده هو يشق يعني أصبح شاب هو يشق طريقه، لكن يظل في أعماقه وفي داخله في تفكيره اللي مترسخة اللي تعلمه ما بين مثلا من 4 سنوات إلى 12 سنة. استحالة إنه يتمحي من، وهذه طبعا دراسات علمية يعني تظل هي اللي هي الكيان أو المؤسس له. وإن حاول إنه هو يعني يستقي ثقافات مختلفة ويتطبع فيها، لكن يظل الطابع الأصيل هو
اللي موجود بداخلهم من خلال الأم. الأم مدرسة، الأم هي اللي يعني بتعمل كل شيء. لو اختفت الأم من البيت بيختل كيان الأسرة وبيتزلزل، بيبدأ يكونوا عايشين كانوا في متاهة في عدم وجود الأم. فإذا كانت الأم واعية ومثقفة وفاهمة دورها في الحياة ويعني هويتها الإيمانية واليمنية معززة، فأكيد هذا بينعكس على أبنائها، وأبنائها بيكونوا هم يعني جيل المستقبل أو الجيل المشرق. فالمرأة اليمنية ولله الحمد يعني واخدة حقوقها بشكل نقول 80 إلى 70%، واخدة بالذات يعني في المناطق الحضارية. يعني مخلي الأرياف قد يكون منتقص نوعا ما من قدرها، لكن المرأة في المدينة لا، بتلاقي الكل يشجعها. يعني على سبيل المثال مثلا من خلال عملي قيادة وزارة الثقافة أو قيادة أمانة العاصمة أو الموظفين، رغم يعني إني أنا مديرة وهم موظفين مش واخدين في بالهم أبدا نهائيا. هذا بالعكس هم فخورين جدا إنه مرأة تكون يعني أيوة مسؤولة عنهم، ما عندهم مشكلة. المرأة القائدة لهم ولله الحمد. يعني الآن 10 سنوات في هذا المكان، وهم يعني يقولوا إنه أفضل من أدائهم خلال 30 سنة هي الفترة اللي أنا مسكت فيها. ليس هذا يعني مجال مثلا أتحدث فيه، لكن أنت طرحت السؤال فأنا يعني حبيت إني أثبت لي. وفي نفس الوقت القيادة حق وزارة الثقافة سواء نائب الوزير أو الوزير، قيادة أمانة العاصمة، أحس إنهم بيقدروا المرأة، بيشجعوها، بيمكنوها من عملها، بيدعموها، ولو حتى إن كان الدعم يعني لوجستي، دعم مثلا شفهي، ودعم أيضا يعني ملموس، لكن تحسي إنه المرأة وجدت حظها ووجدت مكانتها في الدولة اليمنية. خلينا نتكلم، هل أنت مع إنه يكون في مثلا في المدارس مادة تدرس، مادة اسمها الثقافة اليمنية، يكون فيها أو بتحتوي على جميع الأشياء الثقافية من أنواع الغناء اليمني، من الثقافة اليمنية، حتى اللهجات اليمنية، الأكلات اليمنية، الرقصات الشعبية، وحتى الأزياء، مع إنه تدرس في المدارس علشان إنه إحنا نقدر من خلالها زي ما قلت أنت الطفل بيبدأ يكتسب هذه الأشياء من الصغر. فشيء كويس إنه مثلا لو في المدرسة بتكون في مادة تدرس هذا الشيء، فيبدأ الطفل يكتسب هذه الأشياء، ويبدأ كل ما بيكبر سنة عن سنة بتكون عنده هذه الأشياء موجودة ومعروفة. لأنه الآن بنكتشف إنه في كثير من الأشخاص بيجهل أشياء كثير عن الثقافة اليمنية وما بيعرفهاش. طبعا أكيد بيكون هذا شيء مهم جدا. أنت ذكرتيني أو عدتيني إلى أيام الطفولة. احنا كان عندنا حصة رسم، حصة أسبوعية، كانت حصة تدبير منزلي أيضا حصة أسبوعية، وحصة رياضة، وكنا في هذه الحصص بنحس ومكتبة، حصة المكتبة. فكانت متنفسات. يعني أنت الآن دحين مثلا برنامج 6 أو 7 حصص يوميا، تدخلي من مادة المادة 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 وتروح البيت وأنت منهكة. لكن لما يكون في حصة في يعني متنفس بتعطيش طاقة أو تجديد، وفي نفس الوقت بتعزز ثقافة. هي تعتبر مادة أساسية إن احنا ندرس رسم بأبعاده يعني بكافة حيثياته. كذلك التدبير المنزلي. فإذا أنت قلتي مثلا الأكلات الشعبية حقنا على أصولها، على يعني طريقتها، على هذه بتكون حاجة جميلة جدا. المدرسة طبعا لابد ما يكون فيها منهج خاص بالثقافة الوطنية، بالهوية اليمنية، يعني اليمن اللي هي احنا ما بنقول يمن أصل العرب يعني ككلام بس، لا، بإثباتات، بدراسات، بمواضيع. يعني احنا كنا أول ناطحات سحاب اللي كانت مثلا موجودة في اليمن في تريم. الصناعة القديمة عمرها أكثر من 4000 سنة، أشياء كثيرة جدا لدينا، معالم حضارية وأثرية موجودة في كافة اليمن، ليس في مثلا صنعاء على وجه الخصوص، وإنما في اليمن بشكل عام، صهرج، عدن إلى آخره. معنا كثير موجود حضاري في مختلف، أو قلعة القاهرة في تعز، جامع المظفر، يعني أشياء كثيرة جدا بيجهلها الشعب يعني أو الطالب اليمني، الشباب اليمني بيجهلوها لأنهم ما استقوها كمنهج دراسي يعلم أو يدرس في المدارس. فنتمنى يعني أنه يكون في مثل هذه المادة اللي بتعزز الهوية الوطنية أو الهوية اليمنية والإيمانية في بلدنا. أستاذة نجاة، في الختام حابة أنك تقدمي رسالة لكل متابعينا ومشاهدينا حول الثقافة، أو رسالة كذا نقدر من خلالها أنه كثير من الأشخاص يعملوا شيء للثقافة اليمنية، أو أنهم يحاولوا بقدر المستطاع أنهم يعملوا نظرة
إيجابية حول الثقافة اليمنية؟ يعني أنا ما أخفيك، لما أذهب إلى أي منظمة مجتمع مدني بتهتم بالثقافة وأحضر معهم فعالية، حتى لو كان يعني مش فعالية مثلا في مجال السرد، يعني سواء كان كتابة قصة، رواية، شعر، في مجال الموسيقى. يعني مثلا على سبيل المثال بالأمس كان البيت اليمني للموسيقى اللي يديره فؤاد الشرجبي كان عندهم فعالية ثقافية. لما أجي أحضر قبلها كان عندهم وجوه في وجوه منظمة مجتمع مدني بتهتم أو بتعنى في الجانب، مثلا عملت برنامج كامل عن كيفية الإلقاء للقصيدة، واستهدفت شباب وشابات من الشعراء والشاعرات مدة يعني فترة زمنية أعتقد 5 أيام كانت الدورة حقهم، كانت في البيت اليمني للموسيقى. حضرت حفل التخرج حقهم، يعني انبهرت بأنه في شباب يمنيين لديهم مواهب متعددة، لديهم ثراء، لديهم كم هائل أو مخزون من الثقافة، من العلم، من التمكن في الأداء. أيضا من خلال مثلا نادي القصة، لما أجي أحضر ألاحظ أن الأعداد في تزايد من محبي الأدب. يكون مثلا شخص حاضر حابب أنه يعيش جو نقي، جو ثقافي، جو يكتسب منه يعني معارف أو علوم إلى آخرها. فجأة نلقى كاتب بدأ يكتب قصة، يقول أنا أكتب قصة، أنا كتبت، ممكن تراجعوا لي إياها، ممكن تشوفوا أسلوبي إيش أوجه الاختلالات اللي عندي. وطبعا الأستاذ محمد الغربي عمران روائي عالمي، يعتبر قد فاز بجائزة الطيب صالح المركز الأول، فاز بجائزة كتار أيضا المركز الأول، فاز بجائزة حمد الشرقي أيضا المركز الأول. فعلى مستوى الوطن العربي أديب كبير. طبعا مثله البردوني الله يرحمه، يعني المقالح الله يعطيه العافيه ان شاء الله، الدكتور عبد العزيز المقالح الى اخره. في من يعني الان اللي عايشين مثلا ادباء على مستوى الوطن العربي وقد يكونوا يوصلوا للمستوى العالميه. احنا بنوجه للشباب، ليش احنا ما نكون ايضا وجه مشرق أو انعكاس لثقافتنا، بنحن نطورها ونحددها ونشارك ونكون على المستوى، يعني مستوى الوطن العربي ومستوى العالم، ويكون يشار إلينا بالبنان، يقولوا أفضل شاعر، أفضل كاتب، أفضل يعني رسام، أفضل موسيقى، أفضل من اليمن. أشكرك أستاذة نجاة حكيم على حوارك الأكثر من رائع. ووصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم أعزائي المشاهدين، وتظل اليمن هي من أجمل البلدان التي تحتوي على ثقافة متنوعة، ودائما نقول نحافظ على هويتنا وثقافتنا من خلال ما نقدم. أشكركم أعزائي المشاهدين، ولاقونا في حلقة قادمة. إلى اللقاء. شكرا.